خليني بالباب، خليني اربعة بالباب، اربعة بالباب لا يطلعون، اربعة بالباب لا يطلعون. حيدر، طارق دقيقة بس خليني اشوف. احفظها، فرجها عنا يا الله، يا رب بأمانك، يا رب، يا علي، يا علي، احفظنا يا إلهي، يا علي. يا ولد. حيدر. راح اسولف بس بدون عناد، ها؟ خوش؟ احنا لازم نطش، كل واحد يروح لبيتهم. السالفة الأولى اللي راح يدورون على بيوتكم كلها راح يروحون هسه. فمو مال نظل سوا، لازم كلها تروح لبيتها. والسالفة الثانية، أنا اريد سيارة نصعد بيها نروح للشط ولا بالكاميرات، لازم. يلا، تكفينا كلنا. ايه. بس هذا سيد. يمي يمي، انا صاحبي. وما نعرف حيدر، نحل الموضوع. لا تعاند يا عماد، لا تعاند، افتهمني. إيه. يدورون ببيوتكم حتى ما حد يتأذى، كلها تطش. هسه السيارة انا اجيبها حيدر. السيارة. باقر راح ادزه، انا باقي حتى باقي. ما تبقى سيد، تهمني، جاي يدورون علينا بالبيوت، كلها تروح. حيدر، حيدر. راح يبقى وياي ناصر وطارق. ليش ما ابغى يا خالد؟ ما يصير، ذول عندهم مشكله ويا اهلهم وما حد راح يدور، يعني واضح السالفه، لازم تروح. روحوا شوفوا. عماد، شنو تعاندني؟ تفهمني. واحدة غير عارفين. بس. لازم راح يطبون على بيوتكم، لازم يلقوكم، ما نريد السالفه تكبر ويعرفون منو وياي، تفهمني؟ صح، اللي جاي يقوله صح. اه يا عماد. ايه. خوش، لازم نوصل له بالكاميرات، احنا بيدي اريد اوصل له قبل الكاميرات، انا اريد اروح له بيدي سيد. صار. هاي هي. صار، باتوا السيارة يمي، باتوا السيارة. يلا قول يلا، قول يلا، يلا. ذول هسه طابين على البيوت كذا. هذا كلام. افتهمني، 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 افتهمني. توكل بالله عماد. يلا. انا اخوك موجود وياك، انا اخوك صح. انت ما يكشف. سلم على سيدي، يربح على نفسه. الله يرحمه. يلا عباس. لا بعد اسف. لا يضل بالكم شباب. يلا توكل بالله. ناصر. الله الحافظ. زين. يا امين. سيد. لا تحكي، لا تحكي، لا تحكي. يلا حيدر، لا حيدر. يلا. يلا اخوي، بالسلامة. يلا في امان الله، توصلون بالسلامة باكر، ها؟ يلا. جيب السيارة. عماد، دير بالك على نفسك عماد. انا اجيب السيارة حيدر. عماد، لا اسوي لك سالفة، ها؟ يلا يا ولد، توكلي بالله يا علي، يا علي. وقعتي. ها ناصر. لا، ما محتاج اقول لك. مسلم شنو؟ ما ادري، اول ما وصلنا كان عندي شغل وراح. ما عندك اللي عليه؟ الو، مسلم، حيدر، انا حيدر وياك حيدر. شلون اخوي؟ شنو انت وين؟ شنو انت وين؟ شو اطلع؟ لا تجي، لا تجي، لا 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 تجي. تو طلع عماد، خابره وتاني خابره. مسلم، لا تجي، لا تجي، خابر عماد وافتهم منه. روح ويا البيت، روح لبيتكم، فدوى لقلبك مسلم، افتهمني. هسه جاي احكي، وين؟ لا تجي، لا تجي اخويا، لا تجي، لا تجي. والله خابر عماد وافتهم منه، هسه طلع تو يم الولد ناصر وطارق. لا لا يظل بالك يمنا. يلا خش. هلا مسلم، هلا مسلم، يمنا. خلي يروح يم عماد احسن له. ايه ايه، خش. يا علي. حمود. هلا ابوي، هلا. مشتاق لك. هلا، شلونك؟ شلون صحتك؟ ولك صديق كذي بس سويت بي عمودي خرب بيسك. قواك الله. حياك الله بابا، حياك الله. قواك الله، رحمة الله. هلا هلا بك، هلا هلا بمسلم، حياك الله. هلا خالد. قلبي. هلا فيكم. اروح لك فدوه. قواكم الله يا ابوي، الحمد لله على سلامتكم. سعاد، احكي لي. ابوي اخذنا حيدر للحبوبه، هناك كان اكو مواكب، فصعدنا بخيمه. للخيمة، هذا جواد الكلب عالسنا. سربوت واحد. وانا قلت لهم انا ما مطمئن لجواد والله. شا جواد مو صاحبه هذا وليل نهار كله 24 ساعة وياه. صار ويا فرج. خرب بارضك فرج. من وراء الكريستال كان ياخذ الكريستال ويطلع لا. ويقرا راسه. جماعه فرج وجون. كل واحد شايل له كربه وفشاره، ابو جواد اول واحد وصياح. وتعاركتوا؟ شو نسوي؟ شو نسوي؟ شو نسوي يا ابوي؟ هم جايين يتعاركون، مو احنا، هم طقونا. واخذنا سياره ورحنا للسايله، ايوب بن صبار اذا تعرفه. فطومه حبيبتي، حبيبي، مشتاق لك. فدوه الله. يا خال، تعال تعال. هواي بابا. حبيبتي، تعال. عمي صوتك انت، شو القضية؟ حبيبي، هاي امه. خذيها خذيها وروحي، خذيها وروحي، خذيها وروحي، خذيها وروحي. تعال احكي لي، تعال تعال. ابوي، انا ظهري، بس خل اتمدد هنا. اختك اختك يا معود. هسه هم المهم بمان حيدر وزين. ما لا لا، بابا. ماكو امان، هو ماكو امان، بس حتى ماكو عين، لانهم قلبوا السايله ما لقوهم. هم بالله حاطين عيونهم وين ما كان. واحنا الصبح طالعين على الكاميرات. خالد. هو ايه. رايحين للشطرة. إيه. كل شيء يطلع. بس انت خابرنا. كل شيء يطلع. انا خابر. اللي يهجم له بيت ويسوي له مصيبه، كل شيء يطلع منه. اي، بس مو توصل للشرف يا مسلم هسه. هو كاتب. هسه شوف، كتلوا قبلنا، تجاوزوا قبلنا، خذوا المحل مال سيد هاشم قبلنا، كلها قبلنا بيها، بس من توصل الشغله للشرف، شغله الشرف الكل يتلطخ بيها. ويا ساقطين. بما فيهم هم. قال احنا الكاسر ظهورنا. هم ساقطين. بس هم ناس ما عندهم شرف بصراحه. واحد شيطان، احنا الكاسر ظهورنا هاي البنيه، والله عادي تتكاتل وياهم، بس هاي بنيه، هذا الزلمه حاير بخته، الله يساعده، واحد اخوته مكتلين وبيته مهجوم وحاير بخته، الله يساعدهم. بعد شو نسوي؟ قال روح حتى نغبط الصبح. خالد، سهله سهله، احنا هسه اذا حصلنا الكاميرات تسجيل. راح تخابر شو اسمه؟ انا بس هسه خابر. بويا، بس بويا، بس من رخصتك. عماد. اذا خابرت نعمه لا تجيب له طاري حيدر. شلون؟ أبد لا. ما حد يدري. انا ما امن باي اقول واحد. له بس مسلم لا، لا. وجماعه جايين. اقول لك اذا جواد هو طلع هذا أنا لا، سير خير. دقايقه. دوم صدق كذب. دوم سير قال له انا زينب. لا، لا، هو لزم علينا. اطمئن. حيدر لزم علي. هذا الجانب اطمئن من عنده، انا بس اسولف وياه على مود احنا اذا صارت التسجيلات بدينا صار بيدنا سلاح قوي، تعرف شنو سلاح قوي؟ لانه المحكمه تمشي بهاي الاشياء. والله خالد كل شيء ما يشفي، انا ولدك مهضوم، كاسرين قلبه بيه صياح مال النسوان. وعفتوا؟ لا، من عرفنا يا ابوي، ما عرفنا، عندنا كل واحد ساعه ساعتين. انا خابرت اسامه. حضر لنا سياره. زين. راح نروح للشطر ان شاء الله. شطر شطر. الشطر هناك الكاميرات. يعني انتم مأمنين هسه، انتم بالحبوب واجوا وراكم، بالسايلو واجوا وراكم، وتريد هناك مأمنين؟ بويا، شو نسوي؟ شو نسوي؟ انت قل لي شو نسوي؟ صرت نسوي. اياكم ثم اياكم. ابوي احنا دوري دوري. ابوي احنا ما نعارك وعلي ما نعارك. بس شوي. احنا نريدها تفضل، احنا نريدها. صوتك. دوري يدورون حجه ويدورون طلابه، حتى اذا ما تروح يجوكم. ابوي، تريد الصدق؟ وعلي نكتلهم حلال عليهم. يلا. مو يلا يلا، قلت له واحد سنة. ليش؟ نصيحة، انت تحاكين على، اقعد لي، انت تحاكين على شنو؟ لا تتداحجون وياهم، لا تتعاركون وياهم، ما لكم علاقه بهم، ولو وين ما تروحون. شو نسوي؟ شو نسوي؟ تقول نعوف حيدر؟ انا ما اقول تعوفوا. شا شنو؟ اللي اقول انتم وليداتي وانا احكي وياكم، عندنا طريق قانوني. وين راح نموت؟ كنا راح نموت يا اخوان. درب. يلا. هذا درب. راح نموت، راح نموت. اختك نعمة، هذا درب وهذا درب. انا شو ما زين امشي بهاي السالفه. خالكم ستار ماشي وماشي بدرب المحكمه، وقضيتنا ماشيه قضيه قانونيه. بعد يم العباس ابو فاضل، دخيل دخيلين يم احنا. ابوي، مقررين تروحون، انا ما عندي مشكله، تروحون. اوقف خل اجيب لك دوشك. لا مرتاح مرتاح مرتاح، اقعد والله. اقعد اقعد، خل اجيب لك دوشك. والله. بالقرآن شنو نزل الشباب مكتله، والله فرجوا ما اقول لك مسلم، انت ما واعي على فرج. فرج ترى قبل 20 سنة سوى ما سوى. ما انت اقول لك من ذنب سيد هاشم عبالك هيك قوتره. يصير خير يصير خير جواد، ما تسولف. ارتاح ارتاح ارتاح. بس انا اتفاهم وياه. عماد انت لا تركبها محددة، ايش بيك انت؟ والله اذا ما اكسر ظهره انت اخوي واخليه عايب طول حياته. بابا انا مو شغله بحال جواد، بس على لا ويبوي نوم مسلم. بس احنا عندنا مصيبة. صوتك البنية نايمة هي والجهال، ايش بيك انت؟ بالك نايمين، لا تسمع اختك. انا راح احلل واسبح وانام. روح راحتك. جواد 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 اكبر كلب جواد. بداية نبع. خيولي مسلم، لا تشغل بالك بجواد، رحمه لك براحتك ابوي. قلبك ما يتشف. اقول لك مسلم، يعني انت ابويا انت رجال، يعني الحمد لله والشكر مؤمن وتصلي والصوم، هي هاي سنة الحياة. ابويا خذ راحتك خذ راحتك، الحكي ما يخلص. خذ راحتك، وراكم باكر مشوار كلش مهم. انت ما خذ راحتك، نام. لا انا قاعد قاعد، انا انطر هنا بالطارمه. خذ راحتك ابوي. حيدر بس قولي شلون ما تفتح الباب؟ كانوا واقفين هنا، أنا شفتهم مرة كانوا واقفين، حتى من سدوا الباب كانوا مبينين، وإحنا من دخلنا كان مفتوح، والقرآن قلت ها هي دخلوا. ربك جاءنا ولد هاشم شوية، إحنا ماشيين على الحق، فرب العالمين يقف ويانا. القرآن قلبي انمرد من حكيته القرآن. ما زعل منك أنت بنتي. يا إلهي. بسم الله الرحمن الرحيم. مفاجأة مو؟ ما قدرت أقضك بالواقع، قلت أقضك بالحلم، وانت زين بالأحلام. راح نقعد ونسولف ونتحاسب. شلون الزين أبويا؟ سلام عليكم. ولو هو حلم، بس انا بصراحة فرحان بلمتكم. اليوم ملتمين، وان شاء الله هاي اللمة تصير بالحقيقة. انا اريد ان افتهم، يعني شنو الشيطان بنظركم؟ سالفة ثانية هم كلش تاكل بقلبي، ومصلين الحيدر ابن اخوي على اساس انا سام امه قبيلة، الله يرحمه. زين هي سالفة بالعقل، جا شلون اسمها؟ انا شلون اسمها؟ هي مستشفى، شلون؟ جاي واحد يتمرض ابويا ويموت، راح براسي، هاي الوادم كلها جاي تموت، جاي شلون؟ ها؟ لا صدق، لا والله صدق. انا تدوعني واثبت لك صحة كلامي. اخلي محمد هو اللي يسولف. محمد اذا الدنيا كلها اقتنعت انت مو شيطان، انا بقلبي مقتنع انت شيطان. وبالنسبة لجماعتي فهذا حلم، باكر كلهم تلقاهم وياي. وزينب انا نطيح مو ما نطيح، بس ما نطيح الشيطان. ماكو شيء. يا علي، يا علي يا ابو الحسن، خلها بيتك. روحك 19 19. وشنو الوضع برا؟ برا دوام موظفين. يعني ما نقدر نطلع هسه؟ لا ما نقدر ندور الدوام، وانا هسه ما اخذت لي فرضه. ايه. ماكو شيء. ماكو شيء برا. الموظفين اصلا يداومون البناية ذيك اللي هاي متروكة. يعني نقدر نطلع هسه لو فد شوية؟ لا انتظر. ورا الدوام؟ ورا الدوام. خوش. ورا الثنتين. اقول لك انت نطلع روح له، روح لاهلك. لازم ترحم ابوك، انا فاهم. ما اقدر، ما بيه. لازم تروح. طارق انت فاهم الوضع، انت تعرف ابوك وانا اعرفه. صح. ما اريدها تكبر. الاخ قدامك تعبت يا اخوي حكيك صح. خاطري. صحيح. نضل على تواصل ونشوف شو يصير. خوش؟ ولازم اروح حتى لا تصير اكبر مني. عشتيتك. طيب سيجارة. اريد ماي زينة بالصدق. اجيب لك. انا هسه رايح، خليك هنا. يا علي. في رأس حيدر تتزاحم الأفكار، فهو منهك جدا من الأحداث التي مرت عليه ومن الكوابيس التي تطارده، وأتعبه كثيرا التفكير بالمواقف التي خذلته من بعض المقربين، ولكن بعض الأوفياء ظلوا على مواقفهم، فأصحاب حيدر وجدوا طريقة لإخراجه من الناصرية بسيارة الحملدار الذاهبة لنقل أحد المواكب للشطرة، وهو موقف مشرف يناقضه موقف جواد صديقه المقرب الذي يعيش إذلالا بعد أن وقف مع فرج، والذي انقلب عليه محملا إياه سبب هروب حيدر من شارع الحبوبي. لا انتوا لا هاي فاضة هاي فاضة هاي. ان شاء الله ان شاء الله. يعني انتظر صورتك انا لا؟ ما اشتري سمك بالشيطان. اها والله زلمة. والله عافية. اي هذا الحكي زين. ايه يعني انتظر رسالة منك خوش؟ لا ترى بعد ما جاوب. وين نزل؟ بعد نايم. دق له. وانت؟ ايه نوب ما راح تقوم منا بعد. والله والدك. بارك الله فيك. لا ما يضيع مجهودكم هذا، ما يضيع. تعرفون شيخ طه بعد. ان شاء الله ان شاء الله. يلا يلا انا اروح. وياك. ايوه انت صور وكمل. اخويا كاظم قواك الله. اخويا كاظم ليش تجي؟ انا اللي عرفت تخلص نسوان اثنين، ما له بالي عندك واحدة ثالثة ومعدله ما شاء الله. ابويا ما دريتوا؟ عمكم كاظم طلع مخلف واحدة ثالثة اسمها جويده. شنو ابوي هذا الحكي؟ ما تعرف شكو؟ صاير زلمة ولاك؟ على من؟ وقاعد وحاط رجل على رجل مالك انت. لا ابوي لا دخل جوا جيبها جيبها. لا عندك ولك. الله. لك انت تعال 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 جواد، تعال. مو خوش اسلمه، اسكت، مو خوش اسلمه، صاير عليك اسلمه. جواد مرة لو بي خير كان خسارة، فهمت؟ مو بنت عمه سوي السوداء، هو قاعد هنا مصدق رجل على رجل ملاك. بس ولك، بس بس، اشتغل، يلا اشتغل اشتغل، جيبه، يلا يلا. ليش بويا؟ ليش؟ يلا. ابن عمي ابويا وصاحبي. يلا يلا، من تصير الزلمة وتجيب ثارك من بيت عمك اللي مسويه السوداء، عود تعال. ساعة واقول لك حيدر. اقعد هنا هاشم، قاعد. صدق صاير لي ملاك حاط رجل على رجل من كاظم. ليش جاي تبيعون الاسمار؟ 15 عليه من 15 بويا، هو ب 15 ونص، نص ابو الستوته، والصفر على 33 و35 و36. ها ابوي، ايش عندنا فيلم؟ يلا يلا. يلا مصطفى. يلا. كمل الحمل مصطفى. يلا يلا مصطفى. يلا ابوي. يلا. عينكم شنو ما بيك؟ وين وين؟ عليك العباس لا تكذب. قم فوق، عليك العباس. هاي شنو هاي؟ ايش بيك؟ ايش بيك خالد؟ جواد. ابكي جواد، ابكي. يلعب. يلعب. ما وعد ازواج. عندي فلوس هاج. وين روح عني؟ ابكي جواد، ابكي. ابكي دم ولك ولك حسبان تطيح قدامك موت جواد. هسه عرفت لك شلون يا وجهي، يا شلون بيه. الله كريم جواد، ما يظل حمل مطروح يا اخوي. كاف عليك العباس. ما يظل حمل مطروح. يلا بس جواد، جواد سكت اخونا الاول الثاني جواد. وعلي خالف، يلا بس اقوم، يلا قوم. خلا حاجي، خلا حاجي، بس قلي منو طاقك؟ منو شو سوى فيك؟ عليك العباس منو؟ طيب خاطره، بدعت علي. طيب خاطره بروح حسن، لا تكسره بخاطره، ما عنده غيركم. قضيتكم هو ما له غيركم. يلا قوم قوم خويا، قوم قوم، عليك العباس لا تبقيش قاعد. بس قلي منو ايش سوى؟ الله يخليك شرف. بس كاف كاف عليك العباس، قوم. حسن لا تأذيك، لا تأذيك. فين على الخوف؟ قل لي منو وياك؟ حاجيني عمو فرج وياك؟ قل لي منو الولد وياك؟ حاجي. كافي عليك العباس لا تبكي، سودة عليه سودة. عليكم السلام. اهلا وسهلا اخوي، قوى حيلك اخوي سيدنا، ما اخوي قواك الله. قوى حيلك، روح لك. الله يساعدك. شلون؟ هلا الله يساعدك. هلا اخوي، هلا اخوي، هلا اخوي مسلم، شلون الصحة؟ ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ادق لهم لو ما يحتاج؟ لا ما يحتاج، ما يحتاج. مصطفى وينك؟ طلع برا باكات، طلع خارج الناصريه. حلو هذا كلش حلو، ما شرب. بعد بس شوية ضايع. نحن ويا آل عدنان ويا. بس ولك اسمع اسمع يا ولد. نتبرع حيل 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 من اولاد هاشم رحمة عليه محمد وحيدر. حجي محمد وياهم. طبعا وياهم، لو ويانا كان جل فاتحة. حجي كان جل فاتحة. حجي من رخصته كان كاتبها كنيشه، خل اقراها لكم مرتها اله هو يكتبها وهذا بسم الله الرحمن الرحيم. الى كافة ابناء عشيره ال عدنان، ميم براءه عشائريه، بالنظر للاساءات المتكررة. شنو ميم هاي كذا؟ هاي كنيشه حجي، هاي متعة. نكتب نحن ال عدنان نتبرى من محمد وحيدر لان بنتهم سوت الفاينه حطت روسنا. شنو ميم؟ فدوى لعينك، فدوى لعينك، بس خلنا اكمل، خلنا اكمل، خلنا اكمل اقراها وبعدين انت براحتك. بالنظر للاساءات المتكررة من قبل ابناء هاشم طالب ال عدنان، كل منهم محمد هاشم وحيدر هاشم، لعدم احترام للاعراف والعادات العشائريه، وهذا اخلال بالقيم والاخلاق العربية. اقول لك انت شنو اخلال؟ اخلال شنو؟ بنتهم حطت روسنا بالقاع، شنو اخلال؟ انت جاي تجملها السالفة ليش؟ حج رحمه لهلك، هسه كليشه دخل اكملها وهو يجي هذا. لا ما هو اللي قراها ما شنو اخلال، شنو اخلال؟ بنتهم سوت السوده. اي حجي ما اذكر، بس هذا تعطيني مجال. نحن آل عدنان نعلن براءتنا من هؤلاء وممن يتبعهم ونهدر دمهم ونخلي مسؤوليتنا عنهم. ونكتب وضيف نهدر دمهم، أمام القانون والقضاء والعشائر العراقية كافة. هاي هسه هاي الكليشة وانتم براحتكم، هذا هو هاي لا ابويا لا ما يصير. حسام من يخلصون تاخذها تطبعها. وهذا صار وهذا مو صح شاي. هناك واحد يبدل قال لك لا انا ما وقعت. لا هناك هسه قال لك ها لا ابوي هناك قال لك انا ما اذا نشت براسي وياثر عليهم محمد النوم. ها بعد خلاص خاف ينكر قال له هذا خطيبك بليه مطبعة. يلا ابوي لا تطولوها. شو سوي؟ مهند ابوي صورتها انشرها هسه. يلا ماشي خلينا فيصل طلع التليفون. فيصل روح على محمد. ها؟ اي تقول له باوع سوينا بيك براءة ذمه انت وحيدر. ابقى اسمع. خوش؟ اي. ترضى ترضى، زين، ما ترضى تقول لا والله انا متبرع من حيدر ومن اختي، زين؟ ذاك الوقت نقول لك هلا بيك، بس هم يوقع براءة ذمه. ماشي؟ حتى مثل ما يقول شنو؟ صح تم صح عليه الحجي. تم. انا فرج راح انشر عليه. اي انشر كل بيجات الناصريه. هاك حجي وين صور. شو يودي؟ لك ويا ياكم. يا اخو الشيطان يحكي له واحد حكايتين يصدقون بيه. الفلكة ثلاث ارباع حلقة مال الطحين كلها صارت بجيوبه. لا بس خيولي قانون اكو دولة طيح حظهم بالعباس. 50 واحد انا عندي ربع بالفكة يطبون القران ويحلفون كلهم شهود ما يندلهم ولا يوصلهم. السلام عليكم. وعلاوي شلونك؟ السلام عليكم. جواد بس نحكي وياك شوي بلا زحمة عليك. شدك خير؟ رخصة ابو علاوي. جايتين بس احكي. ما عندي حكي وياكم اسامة، اخذ الولد وروح. حبيبي دقيقة احكي وياك وارجع، ايش بيك؟ اخذ الولد وروح، لا حد يحكي، صوتكم مرضى منا، اخذ الولد وروح. ما عندي حكي وياكم حبيبي. تعال بس تعال. ما عندي حكي وياكم. مرضى منا ما نسوي. ابو علي من رخصتك اخوي، تعال حبيبي تعال. يا جواد قوم قوم يلا. قوم كاف تحكي وياك قوم. هسه اجيك ابو عيال. ماكو شيء، لا ماكو شيء قضية. لا يا اخي ماكو شيء، اقعد علاوي اقعد، لا خليني اقعد اقعد حبيبي، اقعد ماكو شيء. شنو هو الشيطان؟ أن الشيطان شكل إلى وجود صورة حيوان، أن الشيطان يتصور كصورة.